اللهم إنا نستعينك ونستهديك ونؤمن بك ونتوكل عليك ونثني عليك الخير كله، نشكرك ولا نكفرك، ونخلع ونترك من يفجرك. اللهم إياك نعبد ولك نصلي ونسجد وإليك نسعى ونحفد، نرجو رحمتك ونخشى عذابك، إن عذابك الجد بالكفار ملحق. لك الحمد بالإيمان، ولك الحمد بالإسلام، ولك الحمد بالأهل والمال والمعافاة. بسطت رزقنا وأظهرت أمننا وكبت عدونا وجمعت فرقتنا، ومن كل ما سألناك ربنا أعطيتنا، فلك الحمد على ذلك كثيرا. لك الحمد كالذي نقول وخيرا مما نقول، لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا. لك الحمد حمدا حمدا، ولك الشكر شكرا شكرا. لك الحمد على نعمك الجزيلة وآلائك العظيمة التي لا تعد ولا تحصى. لك الحمد يا ربنا حمدا يليق بجلالك وعظمتك وكبريائك وجبروتك. اللهم أنت الأول فليس قبلك شيء، وأنت الآخر فليس بعدك شيء، وأنت الظاهر فليس فوقك شيء، وأنت الباطن فليس دونك شيء. تطاع فتشكر، وتعصى فتغفر، وتجيب المضطر، وتكشف الضر، وتغفر الذنب، وتقبل التوبة، ولا يجزي بآلائك أحد، ولا يبلغ مدحتك قول قائل. يا من يجير ولا يجار عليه، يا من بيده مقاليد الأمور، يا من يقول للشيء كن فيكون. يا الله يا الله يا الله، نسألك أنت أن تعتق رقابنا في ليلتنا هذه من النار. اللهم هؤلاء عبادك الضعفاء المستجيرون، الوجلون الخائفون، إن طرحنا ببابك وتعلقنا برجائك فلا تردنا عن جنابك، فإن طردتنا فلا حول ولا قوة لنا إلا بك، إلا بك يا رب العالمين يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اهدنا في من هديت، وعافنا في من عافيت، وتولنا في من توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا شر ما قضيت، إنك سبحانك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت. تباركت ربنا وتعاليت، لك الحمد على ما قضيت، ولك الشكر على ما أعطيت. نستغفرك إلهنا من جميع ذنوبنا وخطايانا، نستغفرك اللهم من جميع ذنوبنا وخطايانا، ونتوب إليك. لا منجا ولا ملتجا ولا لجا لنا منك إلا إليك. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب
مصائب الدنيا. اللهم متعنا بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أبقيتنا، واجعلها الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل يا إلهنا مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا إلى النار مصيرنا، واجعل الجنة هي دارنا وقرارنا ومآلنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك ولا يرحمنا، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك من الخير كله، عاجله وآجله، ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله، عاجله وآجله، ما علمنا منه وما لم نعلم. اللهم إنا نسألك نعيما لا ينفد، وقرة عين لا تنقطع، ونسألك يا ربنا لذة النظر إلى وجهك الكريم، والشوق إلى لقاك، والشوق إلى لقاك، والشوق إلى لقاك، في غير ضراء مضرة ولا فتنة مضلة. اللهم زيننا بزينة الإيمان، واجعلنا هداة مهتدين، غير ضالين ولا مضلين، سلما لأوليائك، حربا على أعدائك، نحب بحبك من أحببت، ونبغض ببغضك من أبغضت. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، واجعلنا اللهم من الراشدين. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة، ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك إيمانا نهتدي به، ونورا نقتدي به، ورزقا حلالا نكتفي به. اللهم أصلحنا وأصلح بنا، واهدنا واهد بنا، ويسر الهدى لنا. اللهم اكفنا بحلالك عن حرامك، وأغننا بفضلك عمن سواك، وارزقنا من حيث لا نحتسب، وارزقنا من حيث لا نحتسب، وأغننا اللهم بفضلك عمن أغنيته عنا يا رب العالمين. اللهم أصلح شبابنا وشباب المسلمين، اللهم اجعلهم عدة لدينهم وأمتهم يا كريم. اللهم ارفع بهم رايتك، اللهم ارفع بهم رايتك، اللهم أعز بهم دينك، اللهم احفظهم من فتن الشبهات والشهوات، اللهم أصلحهم وأصلح بهم، واهدهم واهد بهم، ويسر الهدى لهم يا رب العالمين. اللهم ومن كان من شبابنا عاقا لوالديه، اللهم فمن عليه في هذه الليلة بتوبة عاجلة ترضيك يا رب العالمين. اللهم عف نساءنا ونساء المسلمين، اللهم اجعلهن هاديات مهديات، راضيات مرضيات، طاهرات عفيفات محتشمات، الحاضرات منهن خاصة، والغائبات منهن عامة. اللهم من كانت من أخواتنا ملتزمة بحجابها، متبعة لسنة نبيها، محتشمة في لباسها، اللهم فيا ربنا أرضها وارض عنها،
اللهم آثرها ولا تؤثر عليها، اللهم اغفر لها ذنبها وارفع درجتها وثبتها حتى تلقاك يا رب العالمين. ومن كانت من أخواتنا مقصرة في حجابها، مقصرة في طاعة ربها، اللهم فمن عليها في هذه الليلة بتوبة عاجلة يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اغفر لآبائنا وأمهاتنا، ربنا ارحمهم كما ربونا صغارا، ربنا ارحمهم كما ربونا صغارا. اللهم ارزقنا بر آبائنا وأمهاتنا وبر أبنائنا بنا. اللهم من كان من والدينا ميتا رهين قبره، اللهم فأنزل عليه من شآبي برحمتك ورضوانك، اللهم افسح له في قبره، اللهم نور له فيه يا ذا الجلال والإكرام. اللهم ومن كان من والدينا حيا، اللهم فمده بالصحة والعافية على طاعتك، اللهم أطل عمره وأحسن عمله، اللهم واختم لنا وله بخير يا رب العالمين. اللهم اغفر لجميع موتى المسلمين الذين شهدوا لك بالوحدانية ولنبيك بالرسالة وماتوا على ذلك، اللهم فاغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم وأكرم نزلهم ووسع اللهم مدخلهم واغسلهم بالماء والثلج والبرد ونقهم من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. واغفر لنا يا مولانا إذا صرنا إلى ما صاروا إليه تحت الجنادل والتراب وحدنا. اللهم آنس وحشتنا في القبور، وآمن فزعنا يوم البعث والنشور. اللهم هون علينا طول المقام بين يديك، اللهم هون علينا طول المقام بين يديك يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اجعلنا ممن ينادون غدا في الدار الآخرة كلوا واشربوا هنيئا بما أسلفتم في الأيام الخالية. اللهم تقبل منا صيامنا وقيامنا وتجاوز عن تقصيرنا. اللهم اجعلنا ممن قبلت صيامه وقيامه وأسعدته بطاعتك فاستعد لما أمامه وغفرت له زلله وإجرامه. اللهم لا تجعل حظنا من صيامنا الجوع والعطش ولا من قيامنا السهر والتعب. اللهم أعد علينا رمضان أعواما عديدة وأزمنة مديدة ونحن في أمن وإيمان وصحة وإحسان. اللهم اختم لنا شهر رمضان برضوانك والعتق من نيرانك والفوز بجنانك. إلهنا وسيدنا ومولانا، هذه نواصينا الخاطئة بين يديك، عبادك سوانا كثير وليس لنا رب سواك فندعوه، وليس لنا من خالق غيرك فنرجوه. من الذي سألك فحرمته؟ ومن الذي أملك فطردته؟ جودك واسع وفضلك عظيم.